D'accord, bon, on commence. Quel est comme l'exercice? Que je fais l'exercice là, mais quel est comme l'exercice? Ça fait d'accord. Donc la première question, comme on a développé, elle est c'est très simple. La question غادي ننقز عليها ولا نعطيكم شي فكرة كيفاش كتنشري إلا بغيتو. أه... تقدروا تزولوا هاد لي بارونتيز إلا بغيتو، ونزول هاد لي بارونتيز ومن بعد ندير الكالكول أولا ديريكتومون. إلا بغينا نعملو ديريكتومون غنضرب زد فوا زد، ما تنكتب هادشي هذا. دونك زد فوا زد كتجي زد أو كاري، من بعد كنضرب هادي في هادي، ça donne moins 1 plus i z من بعد كنمشي لهاد لو تيرم ونرد البال لو سين، كاين واحد لو موان هنايا، دونك ملي كنضربو في هادي كيرجع موان هادشي على فوا زد، دونك موان موان 1 بلس اي زد. و لو ديرنيير تيرم هادي مع هادي، دونك كتجي بلس لأن موان مع موان، موان 1 بلس اي فوا 1 بلس اي إيكال زد كاري. هنايا يمكن لكم تعملو بالزد في هادو، هنا جو بو فاكتوريزي بار زد في هادي و في هادي. زد فاكتور دو كوا؟ كندخل هاد الموان على هادو بجوج، دونك كتجي موان 1 موان اي. ميم شوز هنا كندخل هاد الموان كتجي 1 موان اي، دونك موان 1 موان اي بلس 1 موان اي زد. داكوغ، شنو اللي باقي؟ صافي راه ديجا عملت بالزد، دونك سي با لا بين دو ريكتيفير بالزد. كيبقى لو برودوي ديال هادو بجوج، انا نحسبها هنايا ابار. موان 1 بلس اي فوا 1 بلس اي، نكتبها بالطريقة هادي إيكال موان، كنعمل بالموان في لا بروميير بارتي 1 موان اي فوا 1 بلس اي. شنو كيجي هاد لو نومبر هذا لهذا؟ هو الكونجوغي ديال كونجوغي، كيجي الكونجوغي ملي كضرب واحد لو نومبر في الكونجوغي ديالو إيكال بارتي ريال أو كاري، يعني هادي 1 أو كاري بلس بارتي ايماجينير يعني موان 1 أو كاري أو لا 1 أو كاري سي لا ميم شوز، دونك هادشي هذا كامل غادي يخرج لكم إيكال موان 2. D'accord, donc je remplace, ça fait moins 2. Donc l'équation devient z carré. هاد ال 1 كتمشي مع موان 1، 1 و موان 1 كيمشيو، دونك اشنو غادي يبقى؟ كتبقى موان 2 زي زد. موان 2 سي تو. هذا النشر ديال ليكريتور، ديفلوبي ليكسبرسيون. ولا لاحظتوا دائما ملي كيعطيو اون كاستيون فيها بوتيت ا بوتي بي، يعني كاينه شي غولاسيون بوتيتر جينيرالمون، ماشي بوتيتر جينيرالمون كتكون اون غولاسيون بين هاد الشيء هذا وبين هاد الشيء اللي فات. دونك في هاد ليكواسيون هادي بلا ما تحسبوا الدلتا،
هذه ايكال زيرو ايكيفالون هذه ايكال زيرو. وهاد لي زيكواسيون اللي عندكم هنايا هادو ايكواسيون ديال البروميير دوغري، وهادي هي الدوزيام دوغري. تقدروا تعملوا الدلتا الا بغيتي، الدلتا هنا حسبوها وغتحسبوها بنفس الطريقه. داكوغ. هادي شحال كيساوي هنايا؟ هادي ايكال ا ايكال ب ايكال موان دو زي موان دو زي. وهاد الاعاده مسكين هنا اش كيدير هنا؟ هاد الاعاده اش كيدير هنا؟ موان دو زي اللي مضروب في الزد، و سي ايكال دو. نورمالمون الا كانوا غادي يعطيكم شي ايكواسيون بهاد الطريقه هادي ما غاديش يعطيو لكم باش تحسبوا الدلتا، لان هادي ها سي موان دو. علاش موان دو؟ شنو هو الكويفيسيون دو زد؟ ماشي لا ما كندخلوش اي ها ما كندخلوش اي مع بي. كندخلو شي واخا بلاتي نتفاهم مع هذيك الاستاذه اللي قالت ما غاديش ندخلو اي. شكون اللي قال ما غاديش تدخلو اي؟ شكون؟ أميرة ياك؟ واخا داكور. Une équation du deuxième degré, généralement, s'écrit sous la forme AZ au carré plus BZ plus C égale 0. Par exemple, l'équation qui est comment je l'ai calculé d'abord? IZ carré plus 1 moins IZ plus 3 plus 2i. C'est une équation du deuxième degré dont C a coefficient complexe. Normalement بحال هادو راه ما بقاوش عندكم في البروغرام اوفيسيال. علاش؟ حيت هاد لي كويفيسيون اللي عندي هنايا ce sont des nombres complexes. هذا i وهذا 1 moins i وهذا 3 plus 2i. يعني بحال هادي راه ما غاديش يعطيوها لكم في l'examen national، ولكن quand même c'est une équation du deuxième degré dans C. شحال كيساوي a؟ أميرة انت اللي قلتي ما غاديش ندخلو هاديك i. a ايكال كيساوي اي i b ايكال 1 moins i c égale 3 plus 2i. D'accord? معاد. وي مسيو. صافي فهمتي هادي؟ وي فهمت. دونك هاد ليكواسيون هادي اللي عطاوكم هنايا سي اون ايكواسيون دون سي ا كويفيسيون كومبلكس ا ايكال 1 b ايكال موان 2i. هذا كامل اللي مضروب في الزاد هذا هو بي، و سي ايكال موان 2. هادي ما عنديش في البروغرام ما غاديش ندير لها الدلتا. داكور. دونك غادي نرجع لهادي حتى إلا عملتو الدلتا ديال هادي سافا دونا لو ريزولتا، ولكن بما انها ما عنديش هادو لي كوفيسيون كومبلكس في البروغرام دونك غادي نخدم باللي عندي في البروغرام، غادي نخدم بهادي. مفهوم؟ شكون اللي ما فهمش هادشي اللي قلت دابا عاد؟ وي كيستيون؟ عاود مرة أخرى. نقدر نعمل بهذيك اللي عطاونا ديال بيان سور، غير انا ما عنديش في البروغرام ما كنعرفهاش، ما غاديش ندير داكشي اللي ما كنعرفوش، اولا ندير داكشي اللي ما عنديش في البروغرام. ما سمعت والو. عاود مرة أخرى عاود. واخا انا غنديرها بالدلتا غادي نديرها بالطريقة ديال البخوميي لي قال. دونك زد كاري moins 2iz moins 2 égale 0 équivalent
دونك غادي نخدمو بالطريقه الاولانيه ديال لا فاكتوريزاسيون ديالها هي زد موان، غادي تعملوا لا فاكتوريزاسيون هي مكتوبه هنايا زد موان 1 بلس اي فاكتور دو زد. دونك هاد لو برودوي ايكال 0 ايكيفالون هادي ايكال 0 c'est-à-dire z égale à quoi? Équivalent z moins 1 plus i égale 0 ou z moins 1 plus i égale 0. Pourquoi نحسب z équivalent إما z égale moins 1 plus i ou z égale 1 plus i. كتكتبو في الاخر اس. مفهوم هاد الطريقة؟ السلام عليكم. مفهوم هاد الطريقة هادي؟ صافي بقى تنوب عليهم خديجة حيت هادو مكيبغيوش يقولو وي، كيعرفو غير النو. هاد الطريقة الأولى سي كلير. بتيت رومارك هنا يخرجوا هاد لي سوليسيون اللي يخرجوا هنا كونجوغي ولا ماشي كونجوغي اونتر ال صافا. واش هادي الكونجوغي ديال هادي؟ ماشي كونجوغي ديال بعضهم. علاش ما خرجوا؟ علاش في هاد لو كا خرجوا ماشي الكونجوغي ديال بعضهم؟ وانتم دائما كيخرج لكم حيت لي كوفيسيون نو سون با ريال. تيكونوا لي كوفيسيون ريال عاد ديك الساعه كيخرج لكم هادشي هذا. انا ندير لكم الطريقه ديال الدلتا. z carré moins 2iz moins 2 égale 0. Amira, tenez le coefficient a égale Amira, le coefficient ما كايناش. هذيك كتجي كدير المقدمه ديال البرامج وكتمشي بحالها. طريق البرامج على الساعه 1:45 دقيقة تستغرق ثانية واحدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A égale 1 B égale moins 2i C égale moins 2. هذه نعطيني الدلتا c'est-à-dire moins 2i au carré moins 4 fois 1 fois moins 2 égale, حسب لي هادشي هذا نيشان égale à quoi؟ moins 2 هادي كتجي moins 4. الأولانية moins 4 والثانية plus 8 هي 4. داكور. دونك زد A égale moins B اللي هو 2i plus هذا c'est un nombre positif عنده la racine ديالو. la racine ديالو هي 2 sur 2a c'est-à-dire 2 égale 1 plus i. z2 égale moins b 2i plus 2 pardon moins 2 sur 2 égale moins 1 plus i. وكتكتب هنا اس ايكال لي سوليسيون اللي خرجوا لك. ولكن الطريقه هذه ما خصكمش ديروها الطريقه هذه. علاش ما خصنيش ندير هاد الطريقه هذه؟ حيت ما عنديش في البروغرام تو سامبلومون. داكور. هادي فهمتي هاد الشيء هذا؟ صافي. هاد الطريقه ما خصكش ديرها. هاد الطريقه اللي خصك دير ياك l'équation ديال دوزيام ديغري دون سي كوفيسيون كومبلكس ما عنديش. il faut factoriser. bien sûr راه غادي يكونوا عاونوك في لا فاكتوريزاسيون من قبل. question 2.
Je passe à la question numéro 2. On vous donne les nombres complexes A égale B égale C égale D égale 4 nombres complexes. Calculez B sur A, puis écrire ce nombre sous forme exponentielle. Mais quand je vous calculer بلا حتى شي حاجة, ça veut dire la forme. Ça veut dire la forme. مدني ملي كتشوف l'écriture فيها غير calculer بلا حتى شي. Pardon, forme algébrique. Donc je vais écrire B sur A sous forme algébrique. اللي ما فهمش شي حاجة يطرح la question ديالو. Donc B sur A égale je remplace chaque terme par sa valeur, ça fait moins 1 plus I sur 1 moins I. Généralement, باش كنحسبوا هادشي هذا, je multiplie par le conjugué du dénominateur. كنضربوا في الكونجوغي ديال الدينوميناتور. conjugué ديال هذا. صافا عطيني الكونجوغي شنو هو. صافا 1 plus I. Donc moins 1 plus I, je vais le multiplier par le conjugué du dénominateur, c'est-à-dire 1 plus I. Bien sûr, on va le numérateur et le dénominateur. Juge 1 plus I. 1 plus I. الفوق كتنشر. A égale 1 plus I. بلاتي A ماشي هو هذاك. تبعوا معنا هاد الA راه ماشي 1 moins I. A هو 1 plus I. عاودوا شوفوا في لي دوني واش هو هذاك. شوفوا لي دوني واش A égale 1 plus I. صافي داكور. دونك لو كونجي كمشي هي هذيك. صافي دونك لو كونجوغي 1 moins I. وكتنشرو ايغال دينوميناتور ديريكتومون معاد بلا حساب. شحال كيجي الدينوميناتور معاد دينوميناتور وي هو 1 بلس اي واقيلا ياك. غادي نشوفوا لي دوني بلا ما نبقى نقلب انا ليكرون كل مره نرجع لي دوني. نو سي بون. شي هي اللي كنفهم. A égale 1 plus I, هاهي. B égale moins 1 plus I. Donc je pense هادشي هذا واقيلا هو هذاك. صافي. Je multiplie par le conjugué du dénominateur اللي هو 1 moins I. ها هو هنا وها هو هنا. ما عجبنيش الحال كنضرب على هادي وكنضرب على هادي وكنرجع ليطا انيسيال. داكور. Dénominateur directement شحال كيجي الدينوميناتور معاد sans calcul. نيشان بلا ما تنش 2 partie réelle au carré plus partie imaginaire au carré. والفوق كنشر. وإلا بغيتي تشوف حاجة أخرى الفوق راه كاينة identité remarquable après avoir factorisé par un moins. أنا غادي ندير بحال أنا شفت هاديك l'identité. Je vais développer directement ça fait moins 1 plus I. تبان هاد الكالكول هذا plus I مرة أخرى moins I au carré هي plus 1. Donc ça va donner 2i sur 2 égale à i. هذيك هذه une première façon. Une deuxième façon, normalement هذه dans le cas général كتستعملوا هذه الطريقة هذه. ولكن dans ce cas particulier تقدروا ديروا حاجة أخرى. B sur A égale je factorise par i في الدينوميناتور. هذه ça fait quoi عمل ب i. عمل بإي الفوق شنو كيبقى؟ عمل بإي هنايا
واخا بدا بهادي، شنو كيبقى في هادي؟ شنو كيبقى في هادي؟ موزع على ايه؟ عملنا بإي، اشنو غادي يبقى في هادي اللي بقى ندور عليها دابا بهاد الكورسور؟ كيبان لك الكورسور؟ كيبان لك الكورسور ولا ما كيبانش؟ كيبان. صافي، إلا شنو كيبقى في هادي؟ واحد. غادي نبدا بها، ها هي واحد. وهادي واحد على ايه؟ موان زان سيغ اي، وهداك الموان مسكين مالو فين طيرتيه؟ موان زان، موان زان سيغ اي، داكور. شحال كتساوي موان زان سيغ اي؟ ما راسي. وشحال من مرة كنت كتبت لكم هادي ان سيغ اي ايكال ا موان اي، وقلت لكم عقلوا على هادي، راه غادي تبقاو تحتاجوها بعض المرات اولا بزاف ديال المرات. هادي ما نسيتي هادي؟ لا نسيتها. كيفاش؟ نسيب عليك مثالي. سمعتكش مزيان. نسيب عليك مثالي. وعلى كاين شاهد كاين نساب العاني، واخا بغيت نساب العاني راه ما نقدرش نساب العاني. دونك هادي ايكال اي، داكور. دونك بليس اي بوغ فيريفيي. يمكن لك تنشر باش تشوف هذاك الشيء اللي عملتي، بقاو ديما نديرو الفيدباك واش داك الشيء هو هذاك ولا ماشي هو هذاك. اي فوا ان صافي اي، اي فوا اي صافي موان زان، دونك كوريكت. من بعد شنو كيبان لك هنا؟ بان لك شي سامبليفيكاسيون. هذه دايما ايه كتبقى ايه كتخرج كتختازل هادي مع هادي. فين غادي تخرج؟ فين هادي مع هادي كيمشيو، كيبقى في الاخر ايكال اي، سي تو. صافي مزيان. اما حسن في النظر ديالك هاد الطريقه اللي عملتها انا، الطريقه الثانيه ولا الطريقه الاولى؟ ثانية. الثانيه، واخا داكور مزيان. كيستيون سويفونت. صافي هذا لو اي. وشنو هي لا فورم تريغونوميتريك ديال لو نومبر كومبلكس؟ فورم تريغونوميتريك خاوله موديل. هادو تقدروا تكتبوهم نيشان. موديل argument بي سور دو. مزيان. شافي بلاتي نشوف الا عندي انا شي حاجه على لا فورم تريغونوميتريك. فورم تريغونوميتريك ديال نومبر كومبلكس. Bon, هذا الشيما هذا فيه ان نومبر كومبلكس كيسيكري سو لا فورم الفا بلس اي بيتا. هما هادو اللي عندكم في هاد الشيء. كيبان لكم هاد الشيما؟ صافي. هذا لو بوان ام ايماج دان نومبر كومبلكس زد. لا فورم الجبريك راه عندي ها هي 0,3 بلس 1,3 اي. هادي لا بارتي ريال وهادي لا بارتي ايماجينير. شنو هي لا فورم تريغونوميتريك؟ لا فورم تريغونوميتريك بغيت نقدر نشوف في الوسط شي حاجه. خولة وي مسيو. زد ايكال الفا بلس اي بيتا. الا كان الفا ايكال زيرو، الفا ايكال زيرو، هادي موان زان زيرو. فين كتجي ليماج دو زد؟ الا كان ايماجينير بيور فين كتجي ليماج دو زد؟ اش من اكس؟ لاكس ديزوردوني. l'axe des ordonnées. Faites le cas particulier, par exemple, bêta ou bien la partie imaginaire égale à 2. فهاد الشيما هذا، فهاد الشيما اللي عندي مرسوم هنايا، فين هو الموديل وفين هو الارغيومون. شنو هو الموديل؟ واحد.
الموديل هو هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا. شوف مزيان، ما كيبانلكش هاد الشيما مزيان؟ من هنا حتى لهنا شحال كاين ديال لا ديستونس؟ اه اه دو جوج. ها هو لو نومبر كومبلكس زاد راه مكتوب 0 بلس 2 زي. داكور. وفين هو لارغيومون؟ هو هاد لونغل هذا اللي كاين هنا اونفير بي سور 2. داكور. وإلا كان بيتا نيجاتيف imaginaire pur avec bêta négatif, alpha plus i bêta, شحال كيساوي l'argument هذاك الموديل كنهضر على l'argument 270 كيلوغرام 270 درجة اون راديون. شحال كتجي هادي اون راديون؟ 1 بي سور 2 2 بي سور 2 3 بي سور 2. اولا حسبوها من الجهة الأخرى، هنا زيرو. وشنو هنا كاين هنا؟ إلا مشيت بهاد الطريقة هادي، إلا مشيت من هنا لهنا شحال؟ موان بي سور 2 اولا 3 بي سور 2 اللي مرسومة هنايا بحال بحال. L'argument n'est pas unique. D'accord. Donc les nombres imaginaires purs, تقدروا تكتبوا directement la forme trigonométrique ديالهم. هادي عطيني la forme trigonométrique ديال هاد لو نومبر. موديل إيكال 1. شحال كيساوي بعد هاد لو نومبر هذا؟ هذا اللي مرسوم هنايا فين هو؟ هذا اللي عندك في ليكرون ديالك. شحال كيساوي زد؟ 2. دو كوا؟ واخ شوف مزيان واش غادي يبان لك هنا زد شحال كيساوي. هذاك لو تكست اللي كيبان شحال؟ 0 plus 2i, c'est-à-dire z égale 2i. C'est un nombre imaginaire pur. Attendez la forme trigonométrique. Module égal 2. المسافة الموديل هو المسافة بين l'origine du repère ou le point M correspondant à Z. شحال ديال المسافة كاينة هنايا؟ وقرا هذا 1. Donc جوج l'argument كتسقسي ولا كتجاوب؟ هاهي مكتوبة هنا بالخضر. هاهي كيبان لك هاد لونغل هذا ولا ما كيبانش؟ كاي ولا كيطلقنا. شوف شحال كاين هنايا. شحال هادي؟ هادي و90 هي بي سور 2 عباد الله. 90 بي سور 2 90 بي سور 2 بي سور 2 90 180 بي. واش نتوما غتحمقونا ولا شنو؟ دابا غنمشي نبدل هاد لو نومبر هذا. شحال كيساوي زد؟ هاي مكتوبة هنا بيتا. زد ايكال فيرغول 2. كتبان لك هاديك فيرغول 2 صافي. واخا انا غنبدل لك هادشي دابا اش كيبان. قرا هادي زد ايكال موان 1 موان 1 اي موان 1 اي. الموديل هو هاد لا ديستونس هادي. شحال كتساوي هاد لا ديستونس؟ عمرك شفتي شي ديستونس نيجاتيف؟ انتما كضحكوا. انا خصنا دابا هاد لا ديستونس فيها لا ديستونس سي توجور بوزيتيف. لا ديستونس ايكال 1 واحد ياش واحد لونيتي. ها هي لونيتي فين مرسومه هنايا وها هي هنايا واحد في لا ديستونس. و لونغل هاد لونغل هذا اللي من هنا اولا من الجهه الاخرى بو امبور شحال كاين في هاد لونغل هذا. هاد لونغل شحال فيه؟ بعدا السونس نيجاتيف شحال كاين هنايا؟ موان
l'angle, l'angle entre le vecteur U et le vecteur OM. هذا هو l'argument de Z. L'argument de Z هو l'angle entre le vecteur U et le vecteur OM. شحال كاين في هذا l'angle هذا؟ معرفتش. الزاوية قائمة واقيلا ياك؟ سور دو. جاوب على السؤال، الزاوية قائمة ولا ماشي قائمة؟ هذه قائمة. قائمة، زاوية قائمة شحال فيها؟ بالدرجة، 90. بالراديون. راديو. Pi على جوج، بي على جوج، بي على جوج، بي على جوج dans le sens négatif. بي على جوج dans le sens négatif، دونك شحال كتجي؟ موان بي سور دو. ملي كدور بحال هكا بوزيتيف، هذا كيتسمى لو سونس تريغونوميتريك، وملي كدور بحال هكا نيجاتيف. مزيان، موان بي سور دو. دونك اشنو هي لا فورم تريغونوميتريك ديال هاد الزد اللي هو موان اي؟ موان زا. موان موان بي سور دو. الموديل شحال؟ موان زا. عمرك شتي الموديل ان نومبر نيجاتيف؟ الموديل سي اون ديستانس، سي لا ديستانس، المسافة التي تفصل بين أصل المعلم والنقطة M. La distance entre l'origine du repère et le point M correspondant à Z. دار انت محمقان في الدار اكثر من القياس، الاستاذ محمق على الراس ديالو. شحال هاد لا ديستانس هادي؟ 1. L'angle moins pi sur 2, donc moins I égale 1 moins pi sur 2. هادو اللي هما ايماجينير بيور اللي كندوز عليهم دابا، هادو تقدر تكتب ديريكتومون لا فورم تريغونوميتريك، داكور. وحتى لي نومبر غيل، واخا شي واحد يعطيني هاد صفاء، هاد لو نومبر زد شحال كيساوي اللي مرسوم هنايا؟ زد ايكال زد ايكال 2. زد ايكال 2. مزيان. شنو هو الموديل؟ موديل 2. وشنو هو هاد لونغل بين هاد لو فيكتور اون روج اللي هو اي 0؟ مزيان. دونك 2 le nombre complexe 2 égale sous forme trigonométrique module 2 argument 0. مزيان. رميساء اش ندير؟ غنخلي دائما لو نومبر réel c'est-à-dire la partie imaginaire égale 0 وغادي ناخذ la partie réelle négative. شحال كيساوي z؟ alpha plus i bêta, c'est-à-dire z égale ماشي واخا تعاود. انا غادي نعاود. هنا في هذا لو شيما عندي واحد لو نومبر كومبلكس z égale alpha plus i bêta, alpha plus i bêta, alpha partie réelle, bêta partie imaginaire. في هذا لو كا بارتيكولي ديال الزد اللي رسمتو هنا شحال كيساوي z sous forme algébrique؟ هاد الزد هذا الموديل دو زد لا قبل لا غير سو فورم الجبريك، لا الموديل دابا مازال ما وصلناش للموديل، غير فورم الجبريك. موان 3 في لا بارتي ريال، بارتي ايماجينير 0. شحال كيساوي زد؟ موان 3 راه واحد، موان 3. مزيان، هادي لا فورم الجبريك. موان 3 بلس 0 اي ما كيبان لكم هذاك الشيء اللي مكتوب في هذاك لو تكست نومبر كومبلكس صافي. موان 3. مزيان. عطيني لا فورم تريغونوميتريك. هاد لا ديستونس شحال فيها؟ هاد لا ديستونس شحال فيها؟ 3. مزيان. لارغومون موان بي اولا بي بحال بحال. شكون اللي كيجاوب؟ رميسة ياك؟ وي. صافي داكور. لونغ تقدر تعبرو في هاد لو سونس اولا في هاد لو سونس، بو امبورت. الا مشيتي من هاد الجهه هادي موان بي، وإلا مشيتي بهاد الطريقه هادي بي، داكور. دونك لي نومبر غيال كاملين تقدروا تكتبوا ديريكتومون لا فورم تريغونوميتريك.
عطينا هذا لو نومبر هذا سو فورم تريغونومتريك. نيشان فورم تريغونومتريك. خديجة. مدني forme trigonométrique. Module هو 1,6 والargument هو 0. Correct. زيد اليوم هذا. Module هو 3,2 والargument هو 0. Correct. Module forme trigonométrique. زيد الأستاذ المدني. أنا module هو 2,6 والargument هو 6. Correct. هادو لي نومبر غير. دابا غادي نمشي لو نومبر ايماجينير بور. مشي شحال طلعت l'argument؟ l'argument بي او لا موان بي بحال بحال ياك. شكون اللي كيهضر دابا؟ أمير. فين كنتي؟ أنا معاكم. قبيله انا كنعيط عليك ما كنتيش هنا. والله ما سمعتش. صافي داكو. هاد لو نومبر المدني، هاد لو نومبر كومبلكس زد ايكال 0 بلس 0 اي اللي هو هذا، عنده لا فورم تريغونومتريك ولا ما عندوش؟ ما عندوش. ما عندوش. داكو. دونك دابا غادي ناخذ دي زيماجينير بور. باغ اكزومبل هاد لو نومبر كومبلكس ايكال سو فورم تريغونومتريك. راه كلشي مرسوم هنايا، كلشي مرسوم. لا ديستونس ها هي صافي 2,3 والارغيومون شحال؟ بي سور دو. كوريكت. غادي نزيد ان ديرنيير اكزومبل. لو نومبر يكون نيجاتيف، لا بارتي ايماجينير تكون نيجاتيف. هاد زد هذا ايكال كوا؟ زد ايكال راهي مكتوبه تما 0 موان اي، سيتادير موان اي. فورم تريغونومتريك موديل ايكال 1 والargument هو moins pi sur 2. موان بي سور دو. مزيانه خديجه. انا ما عرفتش هاد الاخرين علاش ما كيفهموش بحال هادشي هذا. جو باس. Question suivante. Question suivante, on vous demande de calculer B sur A. Je viens de calculer B sur A à I. واكتب directement la forme trigonométrique, les 1 في الموديل, argument pi sur 2. D'accord? I, 1 pi sur 2. ما بغيتوش كتعملوا لي زيتاب. لي زيتاب الا بغيت تعمل لي زيتاب ديال هادشي هذا غدير بحال هكا. 1 fois i ou la partie réelle est à 0 plus 1 fois i. هذا الكوسينوس وهذا السينوس. كترجع للسيركل تريغونومتريك وكترسم لو بوين دو كوردوني 0 1. لو بوين دو كوردوني 0 1. 0 1 فين كيجي هنايا. فين كيجي 0 1 في هذا لو بوين هذا. واش من انجل كاين هنايا؟ P sur 2. Donc l'angle هو هذا. Donc ça fait cosinus P sur 2 plus I sinus P sur 2. ما مضروب في والو، c'est-à-dire مضروب في 1 اللي هو الموديل. Donc cosinus P sur 2 plus I sinus P sur 2. Ou bien tout simplement sous forme de crochet, deux formules, crochet 1 pi sur 2, ok, on a la forme exponentielle 1 e puissance I pi sur 2. Avec le 1, ماشي ضروري تكتبو، تقدر تزول هذا ال 1 هذا. صافي. Question suivante. عملنا دابا petit a, petit b, créer le nombre ABC sous forme exponentielle, c'est-à-dire ضروري ما نكتبهم هو الاول sous forme trigonométrique. عاد ديك الساعه نمشيو لا forme exponentielle. D'accord? Donc وعاونوا شي حاجه، بقاو تعاونوا تشاركوا حتى نتوما شي شويه، ما تخلونيش انا نبقى نطبخ بوحدي هنايا. اللي ما فاهمينش يبقاو يجاوبوا.
Donc je vais commencer par A, B, C, D sous forme trigonométrique. غادي نبدا ب A. A égale 1 plus I. Racine A A égale 1 plus I. On a comme l'écriture trigonométrique autrement. Donc le point grand A a pour coordonnées quoi? Ça va. Le point A correspondant, l'image de le complexe de le point A a pour coordonnées ça fait شباكي 1 1 مزيان 1 1 قول داك الطوير يسكت هذا هو لو بوان A. شنو كتسمى هاد لا دغوات هادي ولا غادي نرسم دابا؟ واش غير البوان ماشي ولا انا رسمت دابا غير لو بوان، دابا عاد غادي نرسم لا دغوات. شنو كتسمى هاد لا دغوات هادي؟ راه كتحتاجوها في لي فونكسيون وفي لي سويت. شنو هي ليكواسيون ديال هاد لا دغوات؟ y égale à x كتسمى on l'appelle première bisectrice. d'accord. إلا كانت مسمية la première bisectrice ça veut dire هاد l'angle هذا شحال فيه؟ ça va Pi sur 4. pi sur 4 la moitié ديال pi sur 2 هذا هو l'argument de A. pi sur 4 modulo de pi. المدني d'après le théorème de Pythagore بغيت نحسب هاد لا ديستونس هادي اللي عندي هنايا entre l'origine من هنا لهنا شحال كاين؟ شحال هي لا ديستونس؟ هاد لا ديستونس هادي شحال فيها؟ كاين هنايا 1 وهنا 1 d'après le théorème de Pythagore شحال كاين هنايا؟ racine de 2. donc le module de petit a égale distance OA d'après le théorème de Pythagore كتجي racine de 2 ومن هنا كنخرج la forme trigonométrique de A. géométriquement نورمالمون نتوما خصكم ديروا داكشي الجبريكمون. هاد الشيء هذا علاش عملت هاد الشيء هذا؟ باش كتعرفوا شنو كتحسبوا، ما تبقاوش غير كتحسبوا وما عارفينش كاع شنو كتحسبوا. d'accord. donc première étape je calcule le module de A algébriquement. خولة racine خولة البر module de A 1 au carré ça fait 1 plus 1 au carré ça fait 1 donc racine de 2. étape suivante كنعملو racine de 2 racine de 2 facteur كملها أميرة. racine de 2 sur 2 racine de 2 sur 2 plus i racine de 2 sur 2 ولا 1 sur racine de 2 بحال بحال. هذا الكوسينوس ديالاش وهذا السينوس ديالاش؟ ما حافظاهمش؟ pi sur 4 plus i sinus de pi sur 4. هذه هي la forme trigonométrique. كيفاش كنكتبوها sous forme exponentielle racine de 2 e puissance i pi sur 4. d'accord. هذا le petit a. دابا غندوز le petit b. petit b égale توا تقدروا ديروا d'une façon géométrique. هذاك الطريقه géométrique غير pour s'assurer. pour s'assurer bien sûr باش كتفهموا شنو كديروا moins 1 plus i. هذا غنديرو لكم de manière différente. module de b حتى هو racine de 2. petit b égale racine de 2 facteur moins 1 sur racine de 2 ou bien moins racine de 2 sur 2 plus racine de 2 sur 2 i égale racine de 2 facteur
داكوغ مزيان. بي سور 4. ها نمشيو كنعادلو بي موان واخا عطيوني هذاك الالغوريثم اللي عطيت لكم البارح. الالغوريثم بروميير ايتاب شنو كتعملوا؟ كتزولوا هادوك لي موان. كوسينوس كتجي غاسين دو 2 سور 2 والسينوس غاسين دو 2 سور 2. شنو هو لونغل ايزيوال؟ ها بي سور 4. لونغل ايزيوال اللي قلت لكم تحطوا هذوك لي 3 فالور كتعطيني بي سور 4. هذه لا بروميير ايتاب. دوزيام ايتاب كنرجع لو سيركل تريغونومتريك. واش هذا نعرف لا قلتي لنا حيت انا ما كنتش البارح ملي كيكون بحال دابا ناقص جذر جوج على جوج كنمشيو زعما كوسينوس نيجاتيف وسينوس بوزيتيف. ايوا داكشي اللي كنرسم دابا، ولكن قبل ما نمشي لهداك الشيء خصني نكون عارف لي زونغل شكون اللي كيجي وشكون اللي ما كيجيش. شكون اللي كيجي هنايا باغ اكزومبل هنا عندي اكس. شنو هو هاد لونغل هذا اللي عندي هنايا؟ بي موان بي موان اكس. شنو هو هاد لونغل اللي عندي في لوطخ كوتي؟ موان اكس. لونغل اللي عندي في هاد الجهه هادي موان بي بلس اكس. داكوغ. هاد الشيما تا هو ضروري. عاد كنرجع لداكشي اللي عندي في لي دوني. لي دوني عندي فيهم هنايا الكوسينوس نيجاتيف والسينوس بوزيتيف. دونك اش من جهه؟ بروميير كار اولا دوزيام كار اولا تخوازيام اولا الكاتريام؟ دوزيام كار. سيتادير بي موان اكس. شكون هو هاد لو اكس؟ هو هذا اللي حددتو هنايا. دونك بي موان بي سور 4. دونك لونغل كي مانتيريس هو بي موان بي سور 4 égale 3pi sur 4. Cosinus 3pi sur 4 plus i sinus 3pi sur 4. هاد الالغوريثم فيه 2 زيتاب اولا نقولوا 3 زيتاب، ماشي فيه 20 ايتاب باش ما تعقلوش عليه. هذا راه ونعاود نقولها لكم مره اخرى، ما غاديش تجبروا بلوس سامبل. واخا تعيا ما تفتش، ما تجبرش بلوس سامبل على الطريقه هذه. ماشي فتشوا على راسكم. Donc égale racine de 2 e puissance i 3pi sur 4. Point. هذه هي l'écriture exponentielle. Le B, je vais le refaire autrement. شنو العلاقة بين B و A؟ A égale 1 plus i. B égale moins 1 plus i. كونجيغي ماشي الكونجيغي، لأن الكونجيغي كتبدل غير كتخلي لا بارتي غيال كما هي وكتبدل لا بارتي ايماجينير بلو موان بلو بوزي. هنايا لا. دونك شنو بدلنا هنايا؟ بدلنا لا بارتي غيال ماشي بدلنا لا بارتي ايماجينير. داكور. شي متطوع يعطيني لا غولاسيون بين بي و ا. B égale à quoi en fonction de A? Oui. لا، شي غولاسيون يكون فيها غير او بي ما يكونش داخل حتى السي. Monsieur, وي. ها monsieur B également A. واحد مزيان. بي ايغال موان كونجوغي دو ا. شوفوا مزيان الكونجوغي دو ا شحال كيجي. كونجوغي دو ا ايغال 1 موان اي. ملي كتدخل الموان على الكونجوغي دو ا سافا دوني موان 1 بلس اي. دونك هو بي. داكور. شنو هو هاد لو نومبر هذا اللي عندي هنايا؟ هاد لو نومبر سي كوا؟ سي موان 1. موان 1. داكور. شنو هي لا فورم تريغونومتريك ديال موان 1؟ موان 1 شنو هي لا فورم تريغونومتريك ديالو؟ موديل 1 ارغيومون بي. عاد هضرنا عليهم دابا. عاد موديل 1 ارغيومون بي فوا ا بار. ا بار هو racine de 2 pi sur 4 bar égale 1 pi fois شي واحد يكمل
كيفاش كنعرفوا الكونجوغي ديال ان نومبر كومبلكس سو فورم تريغونوميتريك؟ ها ميم موديل والارغيومون كناخدو له واحد لو موان، هادي هضرنا عليها البارح. اغوتونير ضروري، ها هي لا فورمول اللي هضرت عليها البارح. انا غادي نعاودها مره اخرى، انا غير كنعاود ما عرفتش علاش هادشي هذا. عاود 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 عاود. ار الفا كونجوغي ايكال ار كيبقى كيما هو موان الفا. داكور؟ دونك وكيفاش كنعملو لو برودوي ديال دو نومبر كومبلكس سو فورم تريغونوميتريك؟ هادي عبد الفضيل، كيفاش كنعملو لو برودوي دو دو نومبر كومبلكس سو فورم تريغونوميتريك؟ هادي كتسمعني ياك مزيان؟ كيفاش كنضربو جوج ديال لي كومبلكس الا كانت عندي لا فورم تريغونوميتريك ديالهم؟ شنو كنعملو لي موديل؟ وراه ضروري هادشي هذا الاستاذه هادي. الماليطه خصها تكون عامره بالادوات اللي هما ديال الخاصيات ديال الدرس. انت عندك الماليطه متقوبه، شنو هاد الماليطه عندك ما كتشبر والو. كيفاش كنديرو لو برودوي؟ كنديرو غاسين دو 2 فوا فوا مزيان. زيد ولي زارغيمون شنو كنعملو ليهم؟ كنجمعوهم صافي مزيان لاباس. دونك ايكال غاسين دو 2 فوا 1 كتجي غاسين دو 2. و لي زارغيمون كنجمعو هاد لارغيومون هذا بي كنزيدو عليه موان بي سور 4 كنزيدوهم. شنو غادي يبقى في الاخر؟ غادي يبقى 3 بي سور 4. مفهوم هاد الطريقه هادي؟ اولا كتكتبوها سو فورم اكسبونونسيال كيف ما مطلوبه في ليكزارسيس. صافي هادي فهمتي هادشي هذا؟ يلا عاود فكرني في لي زوطخ غولاسيون مادام انت دابا باقي عقلتي على هادي مزيان. كيفاش كنديرو لا ديفيزيون؟ ار الفا سور ار بريم الفا بريم. كنقسمو لي موديل وكنقسمو لي زارغيومون ار سور ار بريم الفا موان الفا بريم. لانفيرس شنو كنعملو في لانفيرس؟ 1 sur R في الموديل و l'argument moins alpha. L'opposé كيفاش كنعملو l'opposé sous forme trigonométrique؟ موديل ميم شوز. وشنو كنعملو l'argument؟ كنزيدو عليه بي الفا بلس بي اولا بي بلس الفا. ديال لي بويسونس R alpha puissance n avec n un nombre entier positif ما يكونش نيجاتيف بوزيتيف. R على puissance n الفا. هادشي خصو يكون محفوظ باركور. هادو هما الادوات باش غادي تبقاو خدامين. صافي. والادوات يعني الادوات خصني نسبق بالادوات هما الاولانيين عاد نمشي نخدم لي زيكزارسيس. نمشي نخدم لي زيكزارسيس وما عنديش الادوات سانا اوكان سونس. كنهضر بزاف لطيف. دونك نرجع الى داكشي اللي كنا كنقولو دابا عاد. دونك انا كالكولي ا بي سي غير ا بي باقي سي سو فورم تريغونوميتريك. مزيان هادوك سي و دي غادي نكتبهم نيشان. علاش؟ كاينه لا ناتور ديال لي نومبر كومبلكس سي اي دي. هادي سي اللي هو 1 بلس راسين دو 3 اي. هذا غيال او لا ايماجينير بيور او لا كومبوزي. فيه لا بارتي غيال ولا ما فيهش لا بارتي غيال؟ ما فيهش كيتسمى ايماجينير بيور.
لي زيماجينير بور دابا عاد هضرنا على الطريقه كيفاش كنحددوا لا فورم تريغونومتريك ديال لي زيماجينير بور. انا غادي نكتبوا نيشان، كتب لي نيشان شنو هي لا فورم تريغونومتريك ديال هاد لو كومبلكس. موديل شحال؟ موديل شحال؟ موديل زيرو. معاد Oui, monsieur. هاد لو نومبر كومبلكس ايماجينير بيور، هاد لو كويفيسيون اللي عندي هنا بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ Positif. دونك الموديل هو شحال؟ 1 plus racine de 3. مزيان. ارغيومون L'argument pi sur 2. بي سور 2 تري بيان. غادي نمشي للاخر اللي عندي في الجهه الاخرى بوتي دي. هاد لو نومبر هذا بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ Négatif. نيجاتيف. دونك الموديل شحال؟ Racine de 3 moins 1. racine de 3 moins 1 virgule l'argument Moins pi sur 2. moins pi sur 2 très bien. سير على انت غادي في الطريق مزيانه. شكون اللي ما فهمش هاد الشيء هذا؟ شكون اللي ما فهمش هادشي اللي كتبتو دابا عاد؟ كلشي مفهوم؟ Oui, monsieur, madame. صافي d'accord. Je continue. Question suivante. Écrire le nombre complexe b-c sur a-c sous forme exponentielle. b-c sur a-c sous forme exponentielle. D'accord. Ou bien forme trigonométrique, on va mettre à la forme exponentielle. Bon. شكون اللي خرج دابا عاد؟ شكون الاليف اللي خرج دابا عاد ما كان معنا هنايا ومشى في حالو؟ ما عرفتوش؟ بي موان سي سور ا موان سي. ها؟ ما عرفتش فين خرج. صافي صافي. بي موان سي سور ا موان سي واخا. اون جينيرال البار شنو هما لي بوسيبيليتي اللي كاينين قبل ما نبدا الكالكول؟ شنو هما لي بوسيبيليتي اللي كاينين باش نحسب هاد لو نومبر سو فورم تريغونوميتريك؟ كاين بزاف ديال الطرق باش ترجع هاد لو نومبر سو فورم تريغونوميتريك. عطيني وحده منهم. Bien sûr, je remplace d'abord et je remplace. Donc, je vais remplacer A, B, C par leurs valeurs. أنا عوضت بلي فالور ديالهم. كاينة الطريقة ديال نكتب B moins C sur A moins C كاملة sous forme algébrique. وهادشي اللي خرج لي هنا كنرجعو sous forme trigonométrique. ها واحد الطريقة. شي طريقة أخرى من غير هادي. اصلا هي الطريقه اللي كنهضر. ها؟ بلاتي نشوفوا هاد الأستاذة اللي كتهضر دابا عاد. اشنو قلتي دابا عاد أميرة؟ قلت لك اصلا هي الطريقه اللي كنهضر. ما كاينش هاد الشيء هذا. انت عندك القوانين ديالك ما عرفت منين كتجيبهم. واخا انا نعطيك واحد ليكزامبل. هاد لو نومبر كومبلكس racine de 3 plus i sur 1 plus i. غادي نكتبو سو فورم الجبريك. غادي نضرب في الكونجوغي كيبقى لي لتحت 2. انا غندير الكالكول نيشان.
الفوق كتبقى racine de 3 fois 1 هي racine de 3. I fois moins I كتجي plus 1 plus I factor. أنا كنحسب نيشان، نتوما كدوزو هادشي هذا فيه دي زيتاب، أنا كنديرو ديريكت. I facteur de 1 donc ça fait 1 moins racine de 3. هادشي اللي غادي يخرج لكم من بعد الكالكول. ومن بعد كتكتب هي racine de 3 plus 1 sur 2 plus I facteur de 1 moins racine de 3 sur 2. تقدر تكتب هاد لو نومبر هذا sous forme trigonométrique. ما يمكنش. علاش؟ غادي تحسب الموديل غادي تدير هذا او كاري وهذا او كاري غادي يخرج لك هو 1. راه انا درت لكم الكالكول ديريكت. الموديل ايكال 1 هذا الكوسينوس ديالاش وهذا السينوس ديالاش. اميره جاوب. هادو كاينين في لي طابلو دو فالور ولا ما كاينينش؟ ما كاينينش. دونك هادشي اللي قلتيه عاود راجعو راه ما كاينش. بحال هاد لو نومبر هذا شي واحد عطيني الطريقه كيفاش غادي نكتبو سو فورم تريغونوميتريك. خديجه المدني صافي داكور. انا نعطيكم لا ريبونس. كتكتبو forme trigo numérateur forme trigo dénominateur. À la forme trigo ديال numérateur انا غنكتبها نيشان module 2 argument pi sur 6. dénominateur module 2 racine de 2 argument pi sur 4. كيفاش كنقسمو؟ عندنا فورمول باش كنقسمها له 2 sur racine de 2 pi sur 6 moins pi sur 4. إلا عملتي pi sur 6 moins pi sur 4 كتجي moins pi sur 12. داكشي علاش خرج هذاك لونغل قبيله ماشي معروف. moins pi sur 12. داكور. دونك جو ريبيت لي بوسيبيليتي اللي عندكم هنايا هما كتكتبوا هادشي هذا كامل سو فورم الجبريك ومن بعد كترجموه سو فورم تريغونوميتريك. وكاينه الطريقه الثانيه هو كتكتبوا نيميراتور سو فورم تريغونوميتريك بوحدو باردون بي موان سي sous forme trigonométrique, numérateur sous forme trigonométrique et dénominateur sous forme trigonométrique. ومن بعد كتحسبوا لا ديفيزيون. واضح هادشي اللي قلت دابا عاد؟ أميرة واضح صافي. كل مرة شنو هي الطريقة اللي خدامة؟ بعض المرات كيكونوا بجوج فالابل، بعض المرات كتكون وحدة صالحة والأخرى ما صالحاش. دونك سا ديبون. داكشي علاش خصنا نعرفوهم بجوج. دونك جو رومبلاس ب هادشي اللي عطا الله بور لو مومون. عقل غير على هادو. هادو اللي كاينين بالضبط. دونك بي موان سي غادي نحسب ديريكتومون بي موان سي. بي هي موان 1 بلس اي موان سي هي موان اي moins i racine de 3 sur هذيك السي راه نشرطها a moins c. a هي 1 plus i moins i racine de 3 donc égal غادي تمشي i مع i غتبقى moins 1 moins i racine de 3 الفوق والتحت غادي تبقى 1 moins i racine de 3. دابا ملي غادي نوصل لهنايا عطيوني في هاد ليكزامبل بارتيكولي اشنا هي الطريقه اللي صالحه، واش صالحين بجوج او لا وحده فيهم اللي صالحه في هاد ليكزامبل. المدني شكون اللي فيهم صالحه؟ الثانية
واخا نشوفو. انا غادي نكتب ديريكتومون لا فورم تريغونوميتريك ديال النيميراتور. شنو هو الموديل؟ 2 argument 4 pi sur 3 ou bien moins 2 pi sur 3 بحال بحال sur argument pardon module 2 argument moins pi sur 3 après calcul ça va donner module 1 argument moins pi sur 3 كتعملوا la différence. ها واحد الطريقه. بالنسبه لهذا الباساج هذا انا درت نيشان. علاش ما عملتش لا ديتاي؟ لان هذاك الشيء راك فايت عملنا باش تضبطوا هذا الشيء هذا خصكم ضروري تدربوا الفو تريني. غادي ناخذ دي زيكزامبل من عطا الله الكتوبه. بغيتو كتب اخرين غادي نصيفطهم لكم. ما عندي هنايا البروغرام ديال شي دوله واحده هما عندي هنا منزلين. الا بغيتوهم انا غادي نصيفطهم لكم. هما الكور فيهم الكور لي زيرسيس كوريجي وفيهم كلشي. داكور. دونك هادو ديال تونس بحال البروغرام ديالكم اكزاكتومون. ولكن راه ما كاين. اسمعوا مزيان واحد الحاجه باش تفهموها. راه ما كاينش ان ابرونتيساج سون سوفرونس. ضروري ما تعذبش شي شويه باش تعلم. ما تعذبتيش راه عمرك ما تعلم. داكور. فيه دو بارتي ديال الاناليز ديال كومنيت وفيه اون اوتر بارتي فيها لي كومبلكس وفيها من بعد نصيفطهم لكم اللي بغا يقرا. Bon, je passe l'autre possibilité. B-C, أنا وصلت لهاد ليتاب. غادي نرجع لشي سو فورم الجبريك. أول ملاحظة بعدا كتشوفوا هنايا بأن كاين بزاف ديال لي موان. هاد لي موان هادو راه كيديرونجيو شي شوية واقيلا. هادو موان بزاف. Donc première étape, je factorise par un moins, je factorise par un moins. Ça fait 1 plus i racine de 3 sur moins 1 plus i racine de 3. هي هاديك غادي نرجع لهادي لان درت لي واحد ليغور ما خصهاش دار. هاد لو نومبر هذا اش كيجي هاد النيميراتور والدينوميناتور؟ لوبوزي ياك؟ ها؟ شنو هو لوبوزي ديال اكس بلس ايكغيك؟ شنو هو لوبوزي ديالو؟ شنو هو لوبوزي ديال اكس؟ موان اكس. لوبوزي ديال ايكغيك؟ موان ايكغيك. واش هذا لوبوزي ديال هذا؟ لا. دونك انت في هذاك الشيء اللي صيفطتي لك كتبتي بحال هذا، كتبتي نيشان ايكال موان 1. ما كاينش هادشي هذا با ديالي. خصك دير لي كالكول كاملين. لوبوزي سا فو دير لوبوزي. خصك تكون الموان ديال لي نومبر بجوج بيهم. داكور. هذاك اللي عطاتني كيتسمى ما كيتسماش صافي بارك الله. Donc, شنو هي الطريقة اللي غادي نعملو هنا؟ Je vais multiplier par le conjugué du dénominateur. 1 plus racine de 3 facteur. Moins 1 moins i racine de 3. Le tout sur moins 1 plus i racine de 3 fois moins 1 moins i racine de 3. Le dénominateur غادي نكتبو نيشان. غادي تجي 1 plus 3 هي 4. هذا الدينوميناتور. النيميراتور كنشر انا غندير الكالكول ديريكتومون. غادي تجي موان 1 بلس 3. موان 1 بلس 3 هي 2. i racine de moins i racine de 3 moins i racine de 3 هي moins 2i racine de 3. انا نشرت نيشان. Ça fait quoi? Ça fait 1 demi moins i racine de 3 sur 2. وهنا كنرجع. هذا الموديل ديالو ايكال 1. دونك صافي كوسينوس
moins pi sur 3 plus i sinus moins pi sur 3. وحتى هذاك الالغوريثم اللي قلت لكم قبيله كيفاش كتعرفوا على لارغومون حتى هو ضروري ان اونترينمون، خصكم تدربوا، غادي تاخذوا بزاف ديال لي زيكزامبل، بزاف سافو بزاف ماشي واحد، بزاف ديال لي زيكزامبل، غادي تطبق هذيك الالغوريثم اون بروميير فوا، اون دوزيام فوا، اون تروازيام فوا، اون كاتريام فوا، اون سانكيام فوا، اون فانتيام فوا، صاي سي فيني، عمرو ما يتنسى لك. اما تستعملوا اون سول فوا وتقول صافي راه فهمت، راه ما كاينش هذاك الشيء هذاك. واضح هادشي هذا اللي دوزتو دابا عاد، هادشي اللي في هاد لاباج واضح، هادشي اللي هنا واضح. اللي عنده شي سؤال يوقفني. صافي سي بون جو باس. كيسيون سويفونت، فورم اكسبونونسيال. دابا كتمشيو لا جيومتري، كيسيون 3 فيها لا جيومتري. وضروري ليكزامان ناسيونال راه غادي يعطيكم شي حوايج بحال هادشي هذا، يعني لي زوبيراسيون، فورم الجبريك، ايكواسيون، فورم تريغونوميتريك، هاكا غادي يجيكم. غير هاد ليكواسيون بحال هادي ما غادي تجي بحال هادي. الا كانوا غادي يعطيوكم ايكواسيون ديال دوزيام دوغري غادي تجيكم ايكواسيون ا كويفيسيون غيال. حتى الا كانوا غادي يعطيو بحال هادشي هذا ضروري هاد لانديكاسيون في الاول. داكور. دونك هاكا غادي يجيكم ليكزارسيس ديال الكومبلكس في هاد العام هذا راه فيه 5 بوان. Ça veut dire راه غادي يحاولوا يجمعوا لي بوان النقاط كاملين اللي كاينين، ماشي كاملين ولكن غادي يزيدوا لكم في العدد ديال النقط ديال الدرس اللي غادي يدخلوا في الكومبلكس. 5 بوان راه ماشي هي 3 بوان. داكور. مفهوم هادشي اللي قلت دابا عاد ولا ماشي مفهوم؟ يعني ليكزارسيس ديال 5 بوان غادي يكون بلو لون. بلو لون ça veut dire غادي يشمل بلس دو باراغراف ديال الكور. باغ اكزومبل واحد الحاجه اللي قليل فاش كيجيبوها هي لا فورمول دو مو افون. هذيك في ليكزامان ناسيونال صافي اكس طون ما جابوهاش. بوتيتر تقدر تجيكم هاد العام هذا. بون dans le plan complexe on considère les points A, B, C, D, d'affixe, etc., etc. Calculer la distance AB. مزيان. هادي ديما كندور وكنرجع لهادي، انا كندور وغادي نرجع لك واخا ماشي مشكل ياك. مزيان. dans le plan complexe كيفاش كنحسبوا لا ديستونس entre دو بوين E et F؟ هادو دي بوين ديال لو بلان على دي نومبر كومبلكس. كيفاش كنحسب هاد لا ديستونس؟ مودول ديال زد اف على ناقص زد زد اف موان زد او. صافي. وكيفاش غادي نحسب الموديل ديال هاد لو نومبر؟ كنعوض وكنكتب هذاك لو نومبر سو فورم الجبريك الفا بلس اي بيتا، يعني كتجمعوا اللي ما فيهمش اي بوحدهم واللي فيهم اي بوحدهم. عاد ديغنيير ايتاب راسين بارتي ريال او كاري بلس بارتي ايماجينير او كاري. هذاك لو بتي ريزومي اللي صيفط لك اللي فيه 3 باج على لي زانتربريتاسيون جيومتريك كامل خصو يتضبط بار كور، خصوش يكون عندي الشك في شي حاجه. والاخرين راه عندهم راه اللي بغا يطبع داك البوليكوبي راه كاين تما في المكتبه اللي كيهمو الامر. اللي عنده شي تفكير اخر مسبق ما يدبر راسو. داكور. راه كاين هذاك داكشي كامل اللي عملناه في الواتساب راه مطبوع عندكم في واحد البوليكوبي اللي بغا يطبعو، اللي ما بغاش هو كيعرف. ماشي فيك قلتي كاين المكتبه اللي كنطبع منهم دائما اللي كاينه مع السوق ديال الحوت ديال مرتين صافي. فيه 85 باج. هذاك الشيء اللي عملناه في الواتساب اللي عنده بلا ما يطبعو، اللي باقي محتفظ بهذاك الشيء سي لا ميم شوز، واللي ما عندوش راه داك الشيء متروات.
شكون اللي كيهضر دابا عاد صفاء لا هادي انا استاذ. مالك شنو لا والو كنهضر معاك. صافي اسمح لي صافي داك سعدات غير كنضحك ونكون انا في بلاصتك ما غاديش تجيني الضحكه اللي كنقصدك على هاد القضيه هادي بون قلنا ديستونس ا بي شنو قلت هادي ديستونس ا بي ايكال موديل ديالاش زد بي موان زد ا. والزد بي والزد ا هنا راه عطاوهم دي سامبول بلا ما تكتبوا الزد بي هو بوتي بي موان بوتي تا ايكال je remplace b par sa valeur هي moins 1 plus i moins petit a هي moins 1 moins i عاودوا معايا لي كالكول لا نكون نقلت شي حاجه ماشي هي هذيك moins 1 كتجي moins 2 دونك موديل دو moins 2 شحال كيساوي الموديل ديال moins 2 هادي دو 2 مزيان دونك لا distance AB égale à 2 quelle est la question suivante quelle est la nature du triangle OAB دونك ديجا راه حسبت واحد B sur A شحال خرجت لكم B sur A هادي لا question petit b triangle OAB ها واه داكور دونك غادي نمشيو على هذيك بي سور ا شحال خرجت لنا بي سور ا ايكال اي ياك بي سور ا ايكال اي sous forme trigonométrique module 1 argument pi sur 2 بغيت نشوف شي حد اخر يترجم لنا هذا الشيء هذا رميسة شحال كيساوي الموديل ديال بي سور ا 1 ça veut dire module de B sur module de A égale à 1 équivalent module de B égale module de A en géométrie ترجمة هذه en géométrie شنو كيمثل الموديل de B Distance OB. distance OB C'est distance OA. donc c'est un triangle isocèle là واحد le point deuxième point L'argument de l'argument sur A. de B sur A égale pi sur 2 modulo de pi كنرجع هادشي على الجيومتري ما كاين والو ça veut dire A moins 0 إلا ما كاين والو حتى حاجة هنايا ça veut dire A moins 0 À moins 5. moins 0 B moins 0 واش من angle هذا c'est l'angle entre quoi Le OA. OA OB 0 في les nombres ça représente le point O le plan où le nombre complexe petit a représente le point grand A donc c'est l'angle entre le vecteur OA et OB égale pi sur 2 donc c'est un triangle rectangle isocèle de sommet O مزيان شي حد فيكم يعطيني شي طريقة أخرى من غير هذه مسيو وي معاد نقدروا نمونطخيو باللي ا هي الروتاسيون ديال بي بارابور ا لوريجين كاينه الطريقه هذه مزيان شي حاجه اخرى ولكن هنا خصك ديتيرميني ليكسبرسيون ديال لا روتاسيون كاينه شي حاجه اخرى بلو سامبل Monsieur, وي la droite OA perpendiculaire à la droite OB. كاين شي حاجه اخرى بلو سامبل صحيح زد بي شحال كيساوي الموديل ديال بوتيتا راسين دو دو راسين دو 2 الموديل ديال بوتي بي راسين دو دو racine de 2 donc déjà c'est un triangle isocèle
distance OA, هذه distance OA وهذه distance OB. Distance OA égale OB, donc triangle isocèle de sommet O. Deuxième point. Distance AB égale à quoi? هذا حسبناه هذا بعد. Égale 2. هذا حسبناه. وإلا حسبنا OA au carré plus OB au carré شحال كتجي؟ ها؟ OA au carré plus OB au carré égale à 4. AB au carré égale à 4. Donc d'après le théorème de Pythagore, le triangle OAB est un triangle rectangle rectangle en haut. en O. مزيان. En haut. لأن هذا هو l'hypoténuse. هذا هو اللي كبير. صافي داكور غادي نرجع معاذ. معاذ. هاد لا كيسيون سيتي ان بو ديفيسيل. شنا هي لانفورماسيون اللي كاينه في الطريقه الاولى؟ واحد لانفورماسيون كاينه هنا وما كايناش في الطريقه الثانيه. بجوج بهم كيعطيوني لي ميم ريزولطا. او ا بي تريونغل ريكتانغل ايزوسيل اون او. ولكن في الطريقه الاولى كاين واحد لانفورماسيون سوبليمونتير. شنو هي؟ سي صا ما عرفتش. شي حد اللي بانت له بان كاين شي وحده ديفيرونس. La mesure de l'angle, d'accord. هنايا triangle rectangle. هاد التيرام دو بيثاغور ما كيعطيكش لو سونس. واش سونس بوزيتيف يعني واش لونغل هو بي سور 2 او لا موان بي سور 2. باغ كونطخ الطريقه الاخرى كتعطيك اكزاكتومون شنو هو لو سونس ديال لونغل. هنا كتعطيني بان ايكال بي سور 2 سيتادير دون لو سونس بوزيتيف. مفهوم؟ لان بي سور 2 وحتى موان بي سور 2 بجوج بهم كيعطيوني ان تريونغل ريكتونغل. هاد لانفورماسيون على لونغل كاين هنا وما كايناش هنا. مفهوم هادشي اللي قلت دابا عاد؟ صافي داكور. دونك petit c, quelle est la nature du triangle ABC? ديجا حسبتو واحد لو نومبر كومبلكس b moins c sur a moins c. خرج لكم واقيلا موديل عادو فكروني في b moins c sur a moins c شحال خرجت سو فورم تريغونوميتريك. Module 1, argument P sur 3. P sur 3 ولا moins P sur 3 حيت بجوج بهم كيعطيو لي ميم ريزولتا. عاود فيريفي واش P sur 3 ولا moins P sur 3. ها؟ راه عندي مكتوبة هنا ما فيها ما يبدا يقلب هادشي باش ما نضيعش لكم الوقت. ما كلشي مكتوب. ها B moins 1 moins P sur 3. D'accord. بقاو تكتبوا داكشي اللي كنديرو. بقاو غاديين اون باراليل حتى ليكريتور راه كتزيد تميموريزيو بليكريتور. ليكريتور سي ان موين دو ميموريزي. الميموريزاسيون عندها بزاف ديال الطرق. كاين ميموريزاسيون باغ اكريتور، كاين ميموريزاسيون بلو سون، كاين اللي كيعجبو يقرا يبدا يغوت. كل واحد كيفاش كيميموريزي. انت خصك تعرف شنو الطريقه اللي مناسبه للراس ديالك لان كل واحد الراس ديالو كيفاش مصوب. بون صافي عطيني لي زيتاب اللي غادي ندير هنايا باش كنعمل لا ناتور دي تريونغل ا بي سي. دونك ا بي سي ايت ان تريونغل كذا وكذا. ديستونسياك ولكن خصك تكتب واحد لي زيتاب. موديل موديل ديال moins c sur a moins c égale à 1.
ما ديرش لي ديستونس نيشان تاع كدير هادي ومن بعد كتستعمل لي بروبريتي ديال الموديل بي موان سي سور ا موان سي ايكال 1 عاد كترجع لا جيومتري ديستونس زد CB égale à CB. غران سي بي sur CA égale à 1 ou là directement واخا تكتبها نيشان égale distance CA donc c'est un triangle isocèle هادي تبعتي هادشي اللي كنقولو دابا عاد هاد ان عندك بانت ليا فيها شي حاجه ماشي هاد كيفاش ان متبعه ولا ما متبعاش صافي هاد الشيء هذا اللي هنايا ضروري ومؤكد خصك تضبطو لان هاد الشيء اللي كتبتو دابا راه ضروري هاد الشيء اللي كنكتبو حرفيا راه غادي يجيك في ليكزامان ناسيونال هادي داكور زيد صفاء حتى هادي اللي غادي نكتب دابا حتى هي غتجيك في ليكزامان ناسيونال واش عيب هاد البنات كيعطيوكم ليكزامان ناسيونال شنو غادي يجيكم نتوما جالسين كتفرجوا تفرج عطيني يا صفاء شنو غادي نكتب من بعد لارغومون وراها نعمل l'argument ديال B moins C sur A moins C égale moins pi sur 3. P moins C sur A moins C égale moins pi sur 3 modulo de pi دائما نزيدو هاد الموديلو دو بي لان واحد لونغل ما عندوش اون سول ميزور بلاتي وقف صفاء واحد شويه اميره ترجم هاد الشيء هذا اللي عندي هنايا ترجموا ليا لو بلون هاد الشيء هذا سو سون دي نومبر كومبلكس هاد ليكريتور هادي عمل ليها الترجمه ديالها لو بلون ما عرفتيش لما بس فيكتور يعني فيكتور سي ها فيكتور سي l'argument c'est un angle c'est une longueur c'est une force c'est un poids l'argument c'est quoi c'est un angle مزيان l'angle entre quoi et quoi منين كتبدا من الفوق ولا من التحت كتبدا من التحت وكترجع مارش اريير سي ا هذا لو بروميير فيكتور وبلي بوان ماشي بلي كومبلكس سي ا virgule deuxième vecteur CB égale moins pi sur 3 شنو كنستنتجو من هادو بجوج نسمي هادي لا غولاسيون 1 وهادي لا غولاسيون 2 qu'est-ce qu'on peut déduire des deux relations 1 et 2 On a le triangle équilatéral. triangle équilatéral متساوي الأضلاع علاش متساوي الساقين وواحد لونغل فيه 60 degrés c'est-à-dire c'est un triangle équilatéral هادي بلا ما ديروا لا جوستيفيكاسيون راه عندكم هاد الشيء هذا في الخاصيات ديال الاعدادي إذا كان المثلث ABC متساوي الساقين وأحد قياس زواياه 60 درجة فإن المثلث متساوي الأضلاع شكون اللي ما فهمش هادشي اللي كتبتو دابا عاد هاد لو بوان راه غادي يجيكم في ليكزامان ناسيونال حرفيا كيف ما مكتوب هنايا تقدر يجيكم هنا يقولوا دير موان بي سور 3 تجيكم بي سور 3 بوتيتر اولا بي سور 2 اولا موان بي سور 2 المهم وحده من هاد لي كان اللي غادي يخرج اللي غادي يعطيكم ولا كاستيون بالضبط كيفاش غادي تجيكم بحال هكا غادي يعطيكم زد شي حاجه موان زد شي حاجه زد ا موان زد بي سي باغ اكزومبل سور زد سي موان زد بي calcul de nombre sous forme trigonométrique ou la montrer qu'il est égal à A هل غادي يعطيكم لا كيسيون اما 1 pi sur 2 او لا 1 moins pi sur 2 او لا 1 pi sur 3 او لا 1 moins pi sur 3 وحده من هاد لي كيسيون ضروريه تكون كتفيغوري في ليكزامان ناسيونال معقول ولا الهضره هادي بون نرجع لا كيسيون ديالي. Donc on a montré que le triangle est un triangle équilatéral, montré que les segments AB et CD ont même milieu. Même milieu, donc c'est la qaïda ديال milieu. Comment déterminer la fixe du milieu d'un segment? Oui.
Par exemple, غنسميه par exemple soit I le milieu de AB ياك. G milieu de CD. La fixe de I égale d'accord. كنحسبوا كل واحد ابا. كنجمعوا لي زافيكس ديال لي زيكستريميتي ديال لو سيغمون وكنقسم على جوج. هذا pour Z ديال I. G milieu de CD, c'est-à-dire ZJ égale Z de C plus Z de D sur 2. وكنحسب انا غندير الكالكول ديريكتومون 1 plus I plus moins 1 plus I كتمشي moins 1 مع 1 كتبقى 2 I كتجي I après calcul وهذه حتى هي كتجي I après calcul. Donc est-ce qu'on peut dire I, les points I et J sont confondus, donc les segments AD, AB et CD ont même milieu. وإلا كانوا لي سيغمون عندهم même milieu هاد لو كوادريلاتيرال اللي كنرسمو دابا قد هادي وقد هادي هادو لي دياغونال. هاد الرباعي اللي غادي نرسمو اللي لي زيكستريميتي ديالو هما هادو شناهي لا ناتور ديالو؟ باراليلوغرام. مزيان. قبل ما نسالو غادي تبقاو معايا واحد. شنو عندكم دابا؟ بقاو معايا واحد شويه غادي نهضر لكم على هاد لي كوادريلاتير لان باقي عندكم فيهم المشاكل. شنو عندكم دابا؟ صافي تقدروا تصيفطوا سي ميساج لونجلي تسناو واحد ربع ساعه. نهضر لكم على لي باراليلوغرام. هادي شنو هي لا ناتور ديال هاد الباراليلوغرام اللي عندي هنايا ديال هاد الكوادريلاتير؟ شنو هي الطبيعه ديالو؟ باراليلوغرام ولا ماشي باراليلوغرام؟ هذا باراليلوغرام هذا. شوف غير لي دياغونال واش عندهم لو ميم ميليو ولا ما عندهمش لو ميم ميليو؟ لو ميليو ديال هاد لو سيغمون هذا هو هذا ولو ميليو ديال هاد لا دياغونال هادي لو ميم. واش القطرين عندهم نفس المنتصف؟ القطر هنا هو سي والقطر الاخر هو بي دي، واش عندهم نفس المنتصف ولا ما عندهمش؟ فين كيجي المنتصف ديال هاد السي هذا؟ الوسط ديالو المنتصف لو ميليو إذن qu'est-ce que tu peux dire? Déduction. Les diagonales n'ont pas le même milieu, donc ce n'est pas un parallélogramme. مزيان. أنا غادي نرسم دابا de telle façon que le diagonale ait le même milieu. باش لي دياغونال يكون عندهم لو ميم ميليو تقريبا. هادشي غير ابروكسيماتيف. شنو كيبان لك في هاد الشيم هذا؟ هاد لي دياغونال هادي وهادي عندهم لو ميم ميليو ولا ما عندهمش؟ مزيان. دونك هذا شنو هو الطبيعه ديال هادشي اللي رسمتو دابا؟ عاد باراليلوغرام. مزيان. خولة البار، خولة البار، هذا سي ان باراليلوغرام ياك؟ شنو خصني نعمل باش نرجعو لو زونج؟ اولا شنو هما الاختيارات اللي عندي باش نرجعو لو زونج؟ هو غير باراليلوغرام. بلاتي نزيد نوضحها شي شويه باش كيبان. علاش باراليلوغرام؟ باسكو لي دياغونال او ميم ميليو. داكوغ. باش نرجعو لو زونج خاص لي دياغونال يكونوا بيربونديكولير. ها واحد الطريقه.
مزيان. اذا كاينه الطريقه هذه ديال نرجع لي دياغونال يكونوا بيربونديكولار. ها كيفاش غادي نرجع لي دياغونال بيربونديكولار؟ بيان سور il faut toujours conserver le fait que les diagonales ont même milieu. ضروري. دونك هادوك لي كوادريلاتير كاملين اللي كتعرفوهم ايزيوال خصكم اول حاجه يكون باراليلوغرام. عاد نهضر على حوايج اخرين. دونك لين دو فاسون باش كنرجعوا لوزونج هو لي دياغونال يكونوا بيربونديكولار اي اون ميم ميليو. هذه واحد الطريقه. كاينه واحد الطريقه واحده اخرى باش نرجعوا ان باراليلوغرام يكون لوزونج هو دو كوتي كونسيكوتيف. كيفاش خصهم يكونوا؟ اون ميم لونغور. هذه واحد الطريقه واحده اخرى. الا كان عندي ان باراليلوغرام كنعرفوا مسبقا بان سي ان باراليلوغرام وبغيت نديمونطري بان سي ان لوزونج il suffit de démontrer بان هذا لو كوتي a même longueur que ce côté. D'accord. دابا عندي هنايا ان لوزونج. باش نرجع هاد لو لوزونج باش نرجعو يكون ريكتانغل اولا باش نرجعو يكون كاري، شنو خصو يكون؟ شنو خصني ندير باش نرجعو يكون كاري؟ خاصني واحد لونغل من بين هاد لي كاتر اونغل اللي عندي هنايا، اما هذا اولا هذا، واحد فيهم سي سوفيزون. واحد في هاد لي زونغل خصني نديمونطري بان ايغال بي سور دو. باغ اكزومبل بغيت نديمونطري بان لونغل اونتر بي سي اي بي ا ايغال ان اونغل دروا. بلي كومبلكس كيفاش كنديمونطريوها؟ زد دو ا موان زد دو بي سور زد دو سي موان زد دو بي. اشنو خصو يخرج؟ ايماجينير بيور. هادي ايماجينير بيور، ما كاينش بيور، ان نومبر بيور ايماجينير بيور. حتى المصطلحات راه مهمين، غادي نمشي تكلموا في ليكزامان ناسيونال. سي ان نومبر بيور، غادي يعطيوك شي نوت حتى تكون بيور. فهمتي؟ ماشي معاك بوحدك كنهضر معاك كلشي، لا ما تتعصب. المصطلحات ضبطوا المصطلحات دي. صافي. دابا غادي نعاود نرجع لان باراليلوغرام. كيفاش غادي نرجع ان باراليلوغرام يكون ريكتونغل؟ هذا سي ان باراليلوغرام. باش نرجع ان باراليلوغرام يكون ريكتونغل عاود مره اخرى تكون لا ديستونس ا سي ايغال بي دي. ها واحد الطريقه، شي طريقه اخرى من غير هذه. دابا الطريقه كتسمى الطريقه ديال دياغونال، شي طريقه واحده اخرى من غير هذه. entre AB et AD. هاد لونغل هذا خصكم ديمونطريو بان ايغال بي سور 2 ولا موان بي سور 2 على حسب لو سونس. صافي. ان اونغل دروا بلس باراليلوغرام كيعطيني ريكتونغل. مزيان. ولا بغيت نرجع ان باراليلوغرام يكون كاري، انا عندي ان باراليلوغرام بغيت نرجعو كاري. كيفاش نخدم بلي دياغونال بعدا هما الاولانيين؟ كيفاش خصهم يكونوا الدياغونال؟ au même milieu perpendiculaire orthogonal. خص يكون هنا ان انغل دروا. اون بليس لا لونغور ديال هاد لي دياغونال خصهم يكونوا قد اولا كديمونطريو بان لي دياغونال او ميم ميليو. دونك سي ان باراليلوغرام و ان انغل دروا دونك سي ان ريكتانغل وكتزيدو هاد لا ديستونس ايغال هاد لا ديستونس دونك سي ان كاري. D'accord. Donc il y a plusieurs façons de démontrer qu'un quadrilatère est une figure bien déterminée. Je voulais qu'il y ait des façons ou les questions de l'exercice. Je nomme les questions lesquelles l'exercice. D'accord. Qu'est-ce que vous avez de ces questions? Ou les choses autres, nous allons faire les complexes, je pense, pour la prochaine fois. Ça fait le mardi نوقف هنايا.
نزيدو لي كومبلكس بور لا بروشين فوا. انا كيبان لي نزيدو لي كومبلكس وانتوما كتعرفوا. انا غنصيفط لكم واحد لاصيغه ديال لي كومبلكس اليوم في العشيه فيها شي حوايج زايدين شي شويه على داكشي اللي كنخدمو دايما. داكور. الله يعاونكم حتى لا بروشين فوا. واللي عنده شي كاستيون دائما كما كنقول لكم يصيفط عليا، انا غادي نجاوب ملي يكون ليبر. تو الموند اللي بغا. و بون شانس بون كوراج. ميرسي. Merci, monsieur. الله يعاونكم الله يسهل عليكم.